أمير المؤمنين ماتي وتمو ويعلموا نساءكم سورة النور لا لمسوا الكلام سورة النور لدي وقالت عائشة نا عائشة كو رضي الله تعالى عنها الما الدنيا لاما قال رسول الله أكو كلا بنك صلى الله عليه وسلم سنة وكلا إيه أكو لا تنزلوهن يعني النساء أكلا مسول جندك متبوكم في الغرف بمولكم ولا تعلموهن الكتاب أتيتن لسفر أكنا وكي وعلموهن سورة النور هل كان سورة النور لا والغزل أن ينصروا ولا فداروا هل كان المسول كان دول هل كان ها متو ها أتيني دول أتلاقوا سورة منينتي سورة من سورة فنكرة منتي ولا متاتو سور ولا متاتو دي بari ya kekere jam pour Qur'an sura kili anzalnaha arafna jindi wa faradnaha na farlayandi na kuma kamal farlayandi wa anzalna fiha ayatin na ayol kaw ko jindije jam wala makitiyel jindije aya jam ke kaw ko dulal ba jam kitiyelum wa anzalna fiha ayatin na kitiyel jinna ko no bayinata man be koyrin لعلكم تذكرون دوما تفاتي ميرا أنزلناها من عالم القدس بواسطة جبريل ناجن كبنا المبطة سنيا بلاسورو جبريل لسمنا ولا وفرضناها أوجبنا ما فيها من الأحكام إيجابا قطعيا نفرلان دروكي كيتي لمن باكونو فرلان دل لمن يالونكو أبو كنترين وانزلنا فيها نجم دلوك وصورو كونو نصورو نكونو آيات كيتيو لبينة مد بكورين واضحات دازها لشوى دلو بكورين لو لعلكم تذكرون أدوال فاتسي ميرا أسيكوان وقال بعضهم دولكو لو لم يكن من آيات هذه السورة إلا براءة الصديقة بنت الصديق حبيبة الله لكان كثيرا أكون أتمنى ينصرون كونو آية فين كده من ناجي فنا عائشة لسني آدم ما من فامو سنياري ودكيلا كانوا نتو هنكم من ناجي صوران كانوا فودا ما ودا ما كان ينتلي صورولا بونيالا أني على بتيالا فكيف أن يدوم بديله وقد جمعت من الأحكام والبراهين أي كيتيو الكفنيوما عند الكويل أي كفنيوما ما نسمعها غيرها أتنمنى من يندو من يندو من ناتركونه ينصروني ولا مكموتو مثلنا من أمر ألتلاكو الزانية والزاني جن لا مسوني جن لا كي الزانية جن لا مسول توفو فلوفو والزاني أني جن لا كي ولا وانت كوفو كم يفهم من أصل في أول مزنا ولا مستروتي زانية جن لا مسو والزاني أني جن لا كيو فاجلدوا كل واحد منهما أني بكلين كلنا بوته جلد ولا مو الضرب كم كابوته سريان تيولا أني بوته 100 جلدة بوته نياكمي ولا مو كابوس بوس نيادا كمي وسرو من يالونكو دندلا بالد والجلد الضرب الجلد بالكسر وهو قشر البدن ولا مو كابلا فتو بوته بوس دانا كملا جن لا كين جن لا مسو ولا تأخذكم بهما رأفة بل فاكنا المتجد نال بابو تيلا بل فاكنا رحمة ورقة بل فاني تيدو أو كنا كده أسكن يوم ألمانيا نوكلاجي أي لا يأخذكم بهما شيء من الرأفة قليل من هذه الحقيقة بل فاكنا المتوميكي فاسنا كنت سجاكي يكون نينتو يامي على نزين كنت سجاوة يتاكل أن يمو كنا كده في دين الله يطلع دينه في طاعته وإقامة حده فتعطلوه نالي أوكي وتعطل بتو أنا السريع ملندو اليوم تيال دي إن كنتم تؤمنون بالله ناس مكشف أدنى كنيات أطلع واليوم الآخر الآخر لهم وتو ألسي أوكي bari wali yashhad adabahuma asimabe
يانغا كاتو ني بي بوسال تمالا منا طائفه جماعه من المؤمنين لكن يا موتو شهود الحضور شهود الحضور والعذاب والايجاع الشديد ولمولي ما بيجي يا بوسا بوسنيا دالا من يانكو اسيبلو دي مي باك التلاكو شروكو واعلم ان الزنا حرام اكو جينوم فنت من حرام تا وكبيرة فلما جن بعد مات كمان كنت يا ابو حذيفه رضي الله تعالى عنه ابو حذيفه كلا صاحب كفى حذيفه لما قلت الله الدنيا لام اكو يا معشر الناس اكو قلت المولو اكو كلا اكو قلت المولو تقوا الزنا اصلا جينونيا فان في 6 خصال من كنت ورب جينوتو 3 في الدنيا من كنت سبو يبو الدنيا جام والثلاث في الاخره من كنت سبدو والبلاكره اما التي في الدنيا من بالدنيا تجي ما سيبوتو فيذهب البهاء اكل بنيا تاندي الى بهاو الى نينيا الى بتيا اكول تاندي ويوسف الفقره اكفارو الفرنكيتا فواريا اكول ينا فلوسو نياوña ñaka jeen rawati islam fواريا لا nimna bu falansoro yake sembola isembos na bang fo siye kori nin jaat kende ala falam be bul yake wala kamal o jaat kende asi boy bulu ngam ko ramal sor laji ويرسل الفقرة وينقص العمرة أكموشي فرنتلالي وأما التي في الآخرة من بالآخرة ما سيبوتو فسخط الله الله جسمه بيكن الله جسمه مويتب ولا القرآن وسوء الحساب أن كنت بونيا جو يتب ولا صور الله وعذاب النار أن يدمكن ينكر يبقى فرنتل ينكو ورو وبجنو الزانية والزاني أكو جين لا مسون جين لا كي فجلوا كل واحد منهما علي بكر جنا بوته 100 جلدة بس يدا كبر من سيدي مدة الزاني يعني أطلقوا جين لا كي لا ينكح إلا زانية أتمو فتولا فجين لا مسودهم بني أيو منصوف ولا مبالون نيا أو مشركة ولا فلان كفمسو أشوف فتو جين لا كمن نجيرو لا كان ماتا otumo amanya fem futu la fujen la muso yante ko futu wala fulo ka yante wala fulan ka futu ya dum ke molo asi woni men de mushrikuno aw mushrikato asi woni wazaniyatu akujen la muso la yankihuha mota futu la illa zanin fujen la ke wala futu la aw mushrikun fulan ka fu dum kewo fulan ka ya dum ke molo kewo wala bajin la وحرم ذلك أنا كان حرام يعني كول فتو على المؤمنين داخل نامول با يا فوكو ناتا إشارة إلى حظر أحزان السوء الآية إشارة إلى الحذر عن أحزان السوء أيوة كمان شودي ولا من ينتكو موس ينفع كله تطير ولا مصورته والحث عن مخالطة أهل الصحبة أن إنك مولو نيامن يالونكو مصور لمويتي كي متسيروتي أو من ينكلا فإن الطبع من الطبع يسرق موكا أنيون مونيلي daji koto moka mulum anim men kata ina da zabade aji koy katal de wal muqaranatu mu'thiratun wal amradu sadiyatun nim moka karanyo bala bake aka no tujole nim moka ta bake alkelal kawuli alkafmol be akedo ni no kutol de walatinna mo nyanta ye itanol kisen abi hadithoto la sakirul mushrikin alikana fulan kafu dun keru sabat nyaa dinkira kilin la jami'uhunna alkana kafu nyaa faman sakanahunna nimmo men ye kus fulan kafu dun kelu ye sabat nyaa aw jama'ahunna fond ye kuke nyaa ini duta nyoto fo menhum ini to lamude lesa minna ini to dunte yani yan kuma bi ayen tolu ma bak
kisalo na ran tuluka mushrikuno wala to aboliya mushrikuno han mislul be jabari afem ba to abdule ko dum falan ka dum kelle moji mushrikuno le moji la sabati ko non nika boy nika wuli ila ton kan saba an fuka kuke manyan na menkela da fu muso ko ni muso ko la fela ni fudu ikason ikason esa fa ko mbetu ben lale ni muslimi ni tira muslimi afa ko rew isa ba mbetu ben la ko ha bari akato da male elemandi afle ke tubi na kane saba dino ka kesamba fombu ka wajaba ko ite mare bu kana kule no makote ni ya dundi la dino ko ya ko ya ke muslimi wodi ya to la Fatima au Aisha wala ya to la Maryam la wala ya to la to la muslima to la mudro Khadijatu wala ko la asinana ke samba ay to bodla dino ay samba ka ngata salla itra ya modol salla itra wala salla mo bamba itra ya modol salla itra ya modol kukil na mensi kubetawt fala ba ay to dunda dino to ibuka sall muslima to la malbe kunna mais salla ita kukilano killing men to abuso fudu to abdu ini be serin to abdu killing men yala muso sambano dino kam ari ka fa nga to bindile ka ba kula mu ya hadiso moy kila ko fa huwa minhum wa laysa minna imari ni tolle mo de inin to donde mbele be kunkor mbele be gede aji la taskanu مع المشركين لا تسكنوا مع المشركين في المسكن الواحد الكذا فلا كيف نقول سبت نيويا سبت دينكرا كيلومتر لا تجتمعوا معهم في المجلس الكذا كفيف بند لا فرنتو مجلس الواحد حتى لا يسري اليكم اخلاقهم هنفل داجيكو كذا سو داجيكو جو والله وسيرهم القبيحه اي ان يتناجوا بحكم المقارنه سدي نيويا كما كيديولا وللناس اشكال يطور بشكله ako mol beni imam kutol le mode momo kati imam kutoy mendi ina wala kata walakinna kullu maskan mislu sukulako an al mar illa tasal wa qarinahu fa in al qarina bil muqaran yaqtadi ha sukulako kode ako an al mar illa tasal wa qarinahu ako kana mo nyininka jumal matati de ako bari atanyo nyininka qarin wala ita iflan di yemen tafundi bala ini men ka tayna kana na ko be fa innal qarina aku tero bil muqarin yaqtadi akiya ka atanyo wala min men ka dalu molo dadi ko men di ke faram suma wala la nini mo ken do kata hani ban ken nyam ha anin kar le kata do mo ken non tuma do law ken dia be sawunna to alma atla dema ako fa amma al fasadi sharhu lahu ako tigar dun kelu fal fasadu yajma'uhum tiyaru ka kafu nyoma wala kam niyamo kafu nyamo tiyaru dun kedi abe sabala tiyaru abe sabala wala kam wayta na adiyarum hanna al qur'an jam fara jola nyawanya wa ma al sadad batlimu silo tilo dun kelu fasadad yajma'uhum tilo le be kafu la nyoma jafar ñol ñama ñam be tilindi be la fa ñola tilimo sule be bita wala kam ma tla dem jam khashari kunna ba tafsir kitab dobi aku la tarda limujalasati illa ahlu majalasati kana som mol signo yala fan min munono kilimoti daji koto wala mo de la tarda limujalasatika إلا أهل مجانستك إني من جنس كلمة داجي كلين دينوتو داجي كوتو إني وليك أي لا ترضى أن تكون جليس أحد من غير جنسك كلا سونينا يمكن موسي نوتي من يدينا كلين أني تكو كلين فإنه العذاب الشديد مو ينكر جول موت ليس إلا عملت فين بدي فوضرهم والذي لكم مول منه يرمون المحصنات إكا فرمسولو إكي إفاي رما بمعنى كفيرو أو متى كيفايكم كم ولا من تونيات يرمون المحصنات فرمسول فايكم كم ولا من تونيات ثم لم يرتابوا وقولا ثم لم يأتوا بأربعة شهداء
ثم لم يأتوا بأربعة شهداء وكل من نانا سيرنا نفي يقولوا كم منا يتوم كريالا أدون كمنا سير سرو فجدوهم ألول مود بوتي 80 جلدة بس يا راتن سي لا تقبل لهم شهادة أبدا الكنا ولا سيريا كم تقول السيريا الكنا سمع السيريا كولا كل كنا كل سيريا أتصم منا كل وأولئك هم الفاسقون ولا فاسقون ولا مكرون ها ممن فتو ممن فتو يمو تومي من يالون كو يما جين ولا يمنا سيدي صوت نو كولا يبي بوتال بس يلا تنسي فويسلو سرادرو يو أتلاكو إلا الذين فمول منه تابو اتوبتا من بعد ذلك وبيك ولا واصلحوا يباروني يندي فإن الله غفور ألم كفر لاباتي رحيم نعم لابا والذين أتلاكم مول منه يرمون أزواجهم إكلا مسول في ولا مكيتومة ولم يكن لهم شهداء سيد من تريبوا إلا مسوفهم لا فدو مسوف يا تومة جين ولا أدي من سيد إلا أنفسهم فيفهم الدم فشهادة أحدهم كلنا سيريا وكولا 4 شهادات بالله ولا مك سيريا الناني سيريا الناني ولا كلا كلا أتلالا إنه ولا من الصادقين كوي متونا فلات كلا مسوتومي كونين أكجين ولا كوي جين ولا كي ساي منا وكوتو نيكون فلاسة مقاضية قاضية الكوماندي si muso nyen ka bunye mulaana nyodan ka nyoya nyene mu nyodan koti nyodan ka nyoya ye fan danka ka fa mulaana wala mu nyodan koti ye fan danka muso fa ne fan danka ali kadi ayina danka la ban danka wala wal khamisatu lulu nyaw anna la'at allah alayhi aslan ni mu jafo be mariye in kana min al-kadhibin natba ke woni wuli ala ko muso nyi jeno ay wala ke fala fa adin wala ba ko min man ka ala dimoti كنا بالا كنا من كلا كنوت ويدرأوا أن العذاب جان كتو بندي مسوني بالا إتا تورلا كارو مسكوا أكيماكو كنا من بالا على كنونتي ولا فاجين ولا كي أكو وتو جان كتو نيمين تكلم مسوني نيو كمولو تانو وتكلا لا كلا بنا بالي من بو بن لاما أن تشهد 4 شهادات بالله أبي سديا كلناني أبي كلا سنياناني إنه لمن الكاذبين كاكي ما يمنفو وموليات كاكي ما يمنفو وموليات والخامسة اللول نجاو أن غضب الله عليها قال الله يجسبو على ما يجيات كان إن كان من الصادقين ناتوا كوني تونيا فوقا لولا فضل الله عليكم نالف سمان ديان عليكم ورحمته أن على البلفا نيمو وأن الله قد لا تباب تبوم تلا مات حكيم كي تلا مات عاصم بن عدي الأنصاري أكو عاصم بن عدي الأنصاري أن دخل رجل منا بيته ندوكل نتارا بوم كنا فرأى رجلا على بطن امرأته أي كيو جلارين على مسوق كنو كان كيو فإن جاء بأربعة نائم مونان سمانا سيدولتي بأربعة رجال يشهدون لذلك فقد قضى الرجل حاجته نكبر مونان ينا من بنا سيدي على وكولا فما تلقي بلا حاجة جرفابا وخرج أفندتا وإن قتله نافا قتل به إذا تفع ولا فعل وإن قال وجدت فلانا مع تلك المرأة ناك مكان لجي أني مسكاري ضريبا إسابوتي كانت آياته ملي أما سيرسو وإن سكت نايدي سكت على غير أسيد يسبو باكن الله أفتح أكون ماري جلال كني فرين كني ينكونا أتى عاصم مين ينكمه كنا لعاصم هذا ابن عمه
ni asim afandin digo be yuqalu lahu uwaym ka boy ko uwaym qala lahu uwaymun wa kana lahu imra'atun musobe wulu yuqalu la khawlatu musoto khawlatu fi bint qais wala mu khawlatu bint qais lama la musot fata uwaymun asiman uwaym nata asim kan asanaw wana fa afandin digo فقال أكو لقد رأيت شريكا ابن سمحاء على بطن امرأتي شريك بن سمحاء ناتر نان نمسو متى أبلاري أكونوكا خولته ناتر لاري ولا كونوكا فاسترجع أكو إنا لله وإنا إليه راجعون أسم له أسم نات وأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم نات كلاك فقال كلا يا رسول الله تعالى كلا ما أسرع ما ابتليت بهذا السؤال he bante ko to boda nyin kunna juna lako ngeni ni ga masalo men na jam ha aku kete ko kaw kultide ko to bota ay aslam ko to bola njara bal fi ahli bayti nabundun kento qala al-islam sunna mukila kay ko wama za ka mun woti qala kay ko akhbarani uwaym mfandin ibnu ammi mfandin dimo walen kibari anna ra'a sharikan ala batni imraati ka sharik je ala musablari ala musakonoka خولته ولو خولته فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم إياهم كلا يكمن جميع البيمومين فقال لعويم أكو عويم يكو اتق الله سيرا أدنيا في زوجتك إلا مسؤول كوتر يمين وابنة عمك أن يبادو يفندن دي ولا مسلم فنانتي لا تقذفها كنا تومدي كل من أماك فقال يا رسول الله كاي كنت أقول لك كلا تالله لقد رأيت شريكا على بطنها ما شريك جلاري أقولون كان ما تلاري أقولون كان أبا فتو كان وإني ما قربتها منذ 4 أشهر أبنت من فتوتي على فتو تقول كلا كرنا نمونينتي من فتام كرنا نمونينتي نمنا فتو وإنها حبلى أن كنول بارساينتي من غيري بنتنا لا كنول بود نتنا لا كنول انت لا كنول كرنا نمنا من كفو أنا كنا لباساي. كم براي كيو ينجلا رامسين كان أي كنت أمسلا. أي كنت هنيكو. جنوا كلا أي كنت على. جنوا كلا أي كنت على كرناني. أمام فتا مسوني ما. ياجي. أنا رنا أكيو جلاري أكونوكا. أكو ورتوكو أكو كنا لباساي. كنا مبالنتان. أيوه. فقال رسول الله كلا كا رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله كأسلمة الله نعم. أي فو مسوي واتق الله لا تخبري إلا بما صنعت كان مو خبر فن فني من كدرن فقالت مسوي كايكو يا رسول الله قال لك كذا إن عويما رجل غيور عويمني كي لبادم وإنه رأى شريكا يطيل النظر إلي أي شريك جل أكنجيبي باكي أجل درون أكنجيبي باكي ويحدثني أكن كتن دفنان حملت الغيرة على ما قال كليا لا دون كمو فرايمه كليا لا دون جي حملت الغيرة على ما قال فانزل الله تعالى قوله والذين يرمون أزواجهم أول أصلا إنكم عندكم والذين يرمون أزواجهم من كل مسؤول فاي كي تومي جين ولا برين كذا كيف أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن يؤذن الصلاة الجامعة كلاكو الودنوت يودنوك صلوا صلاة الجامعة كم جماعة صلوا مولينا فصلى العصر أي لا ترى صلي ثم قال أكو عويم أكو عويم يكو مسوين نكو قم وقل لو يافكو أشهد بالله أن خولة الزاني لزانية يابد خولة الجنورك وإني لمن الصادقين أنت متوني صلاة كم فتوني فقال أكايكو ثم قال في الثانية أفو ثم قال في الثانية فلنجاوب أكايكو أشهد أني رأيت شريكا على بطنها أكون شريك لا يمسون كنوكا نمسو وإني لمن الصادقين نتوني ثم قال الله في الثالثة كالسبن يوتو أشهد بالله أسلام سرياري أنها حبلى كنوا لبال مسكون مالهم من غيري أنا أما أبوني أنت بلد أبوني مولو لبال وإني لمن الصادقين أنت نتوني ثم قال في الرابعة لكلو نانيا أكو
ashhadu billah ma la sadiyan anna zaniya koy musum ajeno le kede wa inni ma qarabtuha منذ 4 أشهر man sutela mumeke karnani munyinde wa inni lam sadiqin ndeduma tonyal ثم قال في الخامسة على كلام نجمع عيني فوق جيكو لعنة الله على عويم على ما أطلع أنت عويم على ما أطلع النيو جنفو يكنتي إن كان من الكاذبين نات من تلفني أفضل تكون على ما أطلع يخلق فندام كل منين كافين يكو ملاعنة يعني كوي ينك مصطفى ربنا ينك ثم قال له كلا كاي يقول كايسي وقال خولة يكو قومي ولي فقامت أول تعالى وقالت مسوينكو أشهد بالله مثل الله ما أنا بزانية منك جنة فيه وإن زوجي نكو لمن الكاذبين أفني أبصر لكم وقالت في الثانية على كلوف لن يعقوب أشهد بالله مثل الله ما رأى شريكا على بطني أمام وجلارين كونكم وإنه لمن الكاذبين أفني أفضل لكم فني أفضل لبعض وقال في الثالثة لكن لو يعقوب أشهد بالله نسدي الله ما أنا حبلى منك مسكنماتي إلا منه فناصرات الأطلبال كنا من بنا ما بندي مو بالفاتي وإنه لمن الكاذبين أبي فني أفضل لكم وقال في الرابعة لكن لو يعقوب أشهد بالله نسدي الله ونات لا سريا ما رآني على فاحشة قط نما ننجك وجو نيوكم بري نما ننجك وإنه لمن الكاذبين الفنيا فلان لكم الفنيا وقال في الخامسة لكن لو نجاكو غضب الله على خولته إيه الله جسمه على ما عليها جند خولتك أنت مسو إن كان عويم من الصادقين نقويم لم تنع فلان على ما قلت لا يدارك فرق النبي عليه السلام بينهما كلا إلى فتوبة وقضى أن كيتيوك أن الولد لها ودي من يمسول تاتي ولا يدعى لأبن إتاكم أن لفاكلية وذلك قوله تعالى أولم أطلع لكم موتي والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحد 4 شهادة بالله إنه لمن الصادقين ولا سبب نزولهم ينس يناتنا كم من بنت جدية تيموت كابني لكم ملاعنة sabiro comme baltamo ha baltamoti ite fala kontomo dilala de famin yadon ko nyodan ko ke ite wala kontomo dilala ado wotante yalon nyimmo woro wulol men yalon ko ibo kewta wol nyim farambe wol konole mo woro wula wol buka kewo soto mo woro wulo ya tafu nyoma iko ash laka rizqun haraf woro wula lam adam al-istihlal sarihan nin digo men wuluta aman tiso anin ni man yaro yan digo ni la aka tiso le ay kumbo ama man kumbo yalla wuta ni man ni mo wuta do kumbo le na man kumbo ko ke wuta de comme na fata afay ko to abala ye ke wuta la kono ni bo kono ba ni bal ibani jumal dilala kewoni e bol dilala yoni e kewoni o dilala banat na wulu dimo man natiso o kewa ba ko ta kewoni ka mul jumal kam afa dimo men ne kewta ba dila wala mu adamul istilal sadiqan ya mo yo sha men beje shin men beje o mo shakku fi sabqiya kasiko soto mola saya nyonya keta nyoma fula men ko wala nyanta nyo keta la dos do ke do fa do keta comme woni ba kelin fa kelin nyo o mo woni fa o fa den dion dara ba ko be boyta ba ko nyola ibe fa taji ye fudol tombo na ka jumal ke wadi jumal adi be di mo le so ko ok mo ka mo le keta wo ani ko diŋo niŋ faatata baako ne boyta je ye be firi woto moy maanaam jumaale foloo faata jumaaña yaa niŋ a loŋ ko faale foloo faata diŋo ñaa wuto hani montoro minute kilin na woton sa loŋ ko diŋo yaa ñata la kewta le ka faale foloo faata ña wona fo niŋ diŋo le foloo faata hani minute kilin na o minute tan na
bari atele folo fara fanya oto fanya tal kewta la handi mol babul ani bi dana kewala bani be fata tila mo kewo iba kala nyaadile mote mo le ketala wala bari ha ima kuma fahamon kabe ya famole wala mo fa tan dimba ko mo bu ngono dimba boy takan kita nyomal mo mal dimba folo jen fa ye be kere mo wal traji mote mo le ketala woto مثلا نار بلا فندول بيقول كم يبي فند كوما ديمول كوما انا سي دول تدنا فند يتنيو كيتال قلت لنا كيتال ما فاهم فاي نا فلوسو ديمو نا فلوسو ها ديمو سورو افا فرن ديو ماتت افا ديمول فرن سورو ها سا نات ما تلفون فاتا فانيا يلا اديمو بكيوتال بري با فرن بن يسوت لاجي ها سا نات ما كي مال جمال فلو فاتا na fam ni fala folo fara dim sala kewta no ha basa mal jima folo fara wala mo shakku fi sabtiya ka sikoto saba nyoya kan keyato men folo fara la mo nyin wala mulaana wala bundatu jam tembi la mo nyin laka la mo nyin mu wala mu al mulaana no dan ko nyoma folo ko min falete ngam qissa min sara jante wayam la koto anala muso khawlatu ila kuoto ko le munyinte lu mulaana kono muso e kono soto kew ko nakononte muso ko ila kono la ko nakononte kadi ya tende ni mankaf ina kono soto fo kono funta moliyaji ndinde ngara qadi sibe kalindi kalnani lulu nyaw ye fandanka natuma nyindo e men fo len toñat alat lay halak nalo do muso bi farambo ci fara kala wala mon ga qissam يعني ولا مسبب نعمتي ينكا ولا مو الكافر لا يرث المسلم كافر ولا مسلم ولا كوتا والمسلم لا يرث الكافر مسلم فلا مو كافر ولا كوتا كافر فلا مو مسلم ولا كوتا حرام دال يمسو فتو امان توبي كافر ولا مو ite afatenya ala kewa ite fentari ite manya fentari barbiyan do tawda ko don ka wala nyen doro fala yimmen fudu fen ko ka yimmen fudu fen ko ka na fa ala kewo ibe la pour ka wala fe ko ngaji len seta ngaji ama jer ngasa ya fudu wala fon yo ya fudu men ka mana fa bara mo mandale haram ta ka wala haram ta wo ngo al muslim la yarisul kafir wal kafir la yarisul muslim la yarisul muslim abada kafiro dingo men kafir ya fama abuka kala kewata dilo men ya wuli kono kon akere kafiro ke dolo men abuda muslimiyato akoma la muslimiyato akere dina do moti ko tete kewata islamu ya ibadi al kewala na faram farwana ale ko faram data ولد الكافر لا يرث أباه المسلم ولد الكافر دين كافر ما أبقى فارك وتم مسلم أبدا والأب المسلم لا يرث ولده الكافر هذا الكوتا يا فاهم أن الرق جويا بكير واتومي الرق جويا جون بقى ما عليك وتام جون فهم منافلوتي سرنا لاندلور واتومي جويا بكير بجويا تكير ندي bar wati min joya be keri jom ka mari la ko tan ko jom ko na fulol jom ka mari la ko tan zai wala moladu zina la yarsu abahu je dimo abuka fara ko tan hanna atele ko ndele ntel ngani musun ko no ba ndimo le munyinti wala ke wata tan sa nimmen ko ni ala ika ni ala iman nyanna woni yola ko sere mo woni yola de yow ke ni fanne je do ga fara kewta hanna to mod be karo de muskari karle ya je ne fa di ngulu wala me ngalo karle ya ngulu fa je ne fa di ngulu ngolo fa ban di na la ke na fa na ta ke na ful tiba awdi mo ko ta kewta awdi mo masere yo bari ko wala fara wodi wala kewta no atata do la di mo fa dal kewta no ولد الزنا لا يرث أباه الكافر لا يرث أباه أتفهم مالك يوتا هم كافر ولا يا ولد الزنا ها ما سوى لك يوتا أفرت ولا بلا كنت ولا بلا
buka fa mal kala wala du zina wa ani labamo wala mo wala nyaw wala mo qatilu abi momen ya fa ma fa buka kala ifama ikam fata kam fo ya kala ya fa ya bun kido ya fa wo ke o sede mo ke bal wala adi ko le ba ke tala wa ala mo ko dum bayti da ta yeko ito ba himu wala wo ke wata ni mulana be ko non ni ko ma fa ma fara bula man ka sawodi amantaw a woskenol natuma amantaw amantaw a fata bulu amantaw wota ballala ke wala ani kar amantaw sa su wo tongo ya biya jono bo kala yala ni modo leble ni fañi abadiya to kala ko na son ta fatale afa abadiya ko abadi ko makala ko no ko keme adin ko de mo siwata natuma da matigi ko na da mabeje fana natuma atama matigi bana mo beje fa dia to jo kala de ni sotli mamu fa ni sot ke to wat nyawo ya to baratur batole kono sere bu ka mamu banim fa idimo hanin yu gimo beje fa ko so wala solele من تقول إن الذين أطلقوا مول منه جاءوا بالإفك ها ثاني من تكو كونسلا نا عائشة تومكو أتنتول كونسلا والذين مول منه جاءوا بالإفك يفنيا سمبنا يفنيا سمبنا الإفك والافتراء ما بلغ مما يكون من الكذب والافتراء فنيا أنك كلا ولم إفكوتي دي ولم كفيل مندي كاك فند من تاتي والإفك هو القلب قلب الشيء أي الصرف كايل من دفندوتي منت ياكوتي مما مؤمن منك يقول يوك والذين جاءوا بالإفك إن الذين جاءوا بالإفك من يفنيا كمو سمنا أصبت منكم كفول مويتي ألكونو جماعة دول مويتي ألكونو لا تحسبوا شر لكم الكلام ميلادي مسلمون الكلام ميلادي كوكو يوم مو وتي اليدي بلو خير لكم وما لي خيرتي لكل امرئ منهم ابي مومو يكون من داك فتو تومي روتو ما اكتسب من الاسم اي من بارج بوتو والذي تولى كبره من يو كو نياتون كو يا بي سينيا من يتو لم عذاب ينكتب عظيم مرتبه كمان كده ولا من عائشه رضي الله تعالى عنها وأن عائشة ينتقى جاي ناتن تباكي قالت الله سبحانه وتعالى أيا جاي له أيا تنكندي جيك جاو بيما وياتن لكو ينتقى الحمد لله رب العالمين كلا نما صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد سفرا أكثر الناس تكتاموك أقرأ بين نسائه أكا الكرو كان على مسؤول كينو فأيهن خرجت قرأتها استصحبها لمن الكرو من موتا أدين ولا كتا تام دلاتو كدلاتو كالكرو الذي من الكرو من موتا أدين ولا كتا أتو القرأة بالضم طينة أو عجينة مدورة مثلا يدرج فيها رقعة يكتب فيها السفر والحضر أكو نيامو الكورو وطول ميكامنتا ورم فرينيو ميكامنتا نوني فما ميكامنتا كايتو كاكونا من يالونكو ريميندوكو تامو أنينسيو إسا أنيامي نين أسيفا جمال كونو باري باكرا يكايتو كيلكرين كونو كم الكورو درو يقولوا را يا موندو كايتو بلا كونو تامو يعني موندو جمال كفو نيوما يا باتاري مسولي na nime o kaido se be men ko me wosika wala mo wati men ani men yanta kala wala mo alkul kila ka men ko sallallahu alaihi wasallam ay wala kenu abiri abata ghazwala ban al muftaliq hijazo sajilulu jam ghazwat al muraisiya wala mo ghazwat ban al muftaliq ay alkuro ke na aisha abanta wala fe kabrin itata kele dula pour que kubo sujandi itata futata ya ghazwa ke fabanta be murlana tumala menna
utumo na Aisha ya hawda jol da ya hawda jo wala me kamenke nyonko mo koto aka monta ko bunni wala me kamenke musol ka trasiri ngakono na Aisha utumo ama balo man kuliya ika sel ni wala ko ya sel ni wala ko da kele dula inato fusilo kan inin ka fo modu yela dinkira dodo inin kiraji ma fo sallallahu alaihi wasallam la tele be jafari nyola al nyonko mo sambal be jere men ko nyonko awde to nyintika kala nyonko mo nyinkan mo kira da julo muda anayata inata wala ke birin yela dinkira dodo birin so kura temboro la na Aisha funtita ka jama'in tama ka ta fuka jamfa molla afunta kero kono harama ya sulol bila taraje amurtanan yanna ka murnan fa atara mol gusta ko comme suba ma fa wala falkew atara mol wulta ko ma bar men kan nyonko mo dajilo muta inata ya hawda jonin sika yala nyonko mo nyinkan ima ya mara be sinol la kono ya ta ya sir nyonko mo nyimbala ini nyonko mo nyinta oto moti je atna tana na fa futara alinga akamru yibeje aman iqdonin memba kamru cheno wala fo safo ko kaddo kono mo mbako ko kanto jibe amaje amurta je jonna kana motsun bada ko baka mota anata afutara je bada futara je ablorin je modo na ta taraji men ya taraje kabrin way fi ngoje ako inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna sude ko nyemu kila no mo nyol al nyonko mo sambana aya bitindi aya podi jela so nyin sa nyonko mo nyinka na Aisha radiyallahu ta'ala anha sa nyonko mo nyinka itata ama ko fere ka muso njibe ko tenge tara fo janni ka fo biri futara sa te ko wato menna Abdullah ibn Ubay ibn Salul nafikon laka fo nyaton ko ana nyom molu kafta nyoma nyonko mo jabe tambele mol ko he ko nyoyo ko Aisha le munyindi ko nyinke nyi muso bannabi nyi muso bannabi ayi muso bannabi yow ko modun du nyogul ya du nyogul sato mo jama nafikon ya fo nyoy fokki la ko to dun taji sallallahu alaihi wasallam Safwan bin Mu'tal Sulami خلف الجيش نيكي ومن يا نيكو دا جلو مودا كفايه صفوان بن معطل السلمي خلف الجيش وكذا نيكو وكذا كل ديون كوما كفون تومبو من كجلو مول ما اسرك تومبو كنا دي مول لا من يالو كفون كفيدي كلا يبولا ولا لا نين صفوان مي يا فتي بن معطل السلمي خلف الجيش اسرك سيرو الكوما كفون توم من كجلو مول ني نيكو مول بور ليبي سو بور ليبي تا wala asamana ala nyonko ajira nyonko moko nyonko mo dajilo muta asamana bida na da nafi ko dira ifka kumo ko ya fanya kumo ya fo bida fo kila do taji sallallahu alaihi wasallam atamara ti wala kas absallami ko kala ka sahibe kende balon wote afatiyata baake ke fati ba kila ka teliya mar ka jama ko ma kamol na fongol tommo adu musa ta noje kafiro kafa bari o nyawonya atareka to ko kana yasuqul jaysh wa yantaqid ma yasqutu min al mata' soyo noma ke dimol noma nimen jonta taka to mo fasbaha inda manzili fara'a sawadan ay shakhsun insan ay femaje fa atani nasat fal gadiyamate فأتاني أنا رنكم فعرفني أين سودي فاستيقظتم كنت باسترجاعي ألافك إنا لله وإنا إليه راجعون مرة بلا أيوه أكودي أكو أم المؤمنين لكن نقول باما لمنينتي قلت من سوني أنيكو بيتن يونكو وني أستاكورو أكو فخمرت وجهي ننيا داموري في جلبابي نجل بابو كونو musojin ne ko fo na Aisha atata akbar yin kewa na man safwa na man dia monte kotek na man dia mo kumala na man suja ndebe santa ta be dum
ala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko lam ko makko do ma asmen fo futata makka be madina be futata ayun ko bidindi na aisha jita ayun ko mo samba be yen ko mon janjandi ila yin ko mo sallallahu alaihi wasallam an yokkata baki na aisha tatala bu moto kila kanu baki vraiment futam na aisha fona na wuli atara kila ka kay ko ya rasulullah ko si yam fanya ka dum kuranta ka din kuma aya moyde afandin din wala ke muso nyin famo nyin ko me yafo afo la manta moyda afandin din wala ani wala findi takero tumo arabo e madina iman kamol soto ida fundi kene ko to ben yan nyame ta fundi kene ko to hajo la ana fandin din findi tege ibina wotakita bila takita nyame ndoro après kare fulana danka mo ay ko muso ko nyin to men ikani men tume aka ay ko wandi mo danka da mun ke aka ko mol ke ni wala tume iko ni wala tuta koma aliye men ke aliya ka na aisha ko ya akuran tale akuran anada kila wali sallallahu alaihi wasallam ka ko kila buka puta ke anada kila wali aka fosi ya fanya ngata mbani mfaya ba ngata fonsi isi kuran la ke je ka ko moti ye men sinto to mo kulno kene mo ndema ka bismillah tabi sabana faya barkila akana jibe wati ni wati nata buka puta man aka kayfatikum mom sobe nyaadi le balo ko nyaadi adibata ba na aisha ko ya kuran folum kiling anata abo ay wokata je anaba ma ay sindi ako hadithul ifkila fara na aisha besirin ababe sirin afabe sirin ako bitum ntata kuma fonoloji kunto mume fori ale men fodi na aisha kafa mai ko mbaba ajabi wa ka jabata mul ya rasulullah ko jabata mul ka ba jaba ba ka jabata mul wolloto yaje kila sallallahu alaihi wasallam atarta futalo ka bom yaje wahyu na ko wahyu ka jaka nyam sallallahu alaihi wasallam bidu keda atla ayo jindi kila kan hadith ifka ko ka fay ko ni musu sen ya dale ni mankuru yake aman jene ka man fenke de non fen aliya bari aliya fen yandi wotu mo wala mu abama afama kay ko isi itibe jumala jayila nyun kunna aka ante mo jayila tla kola ante mo jayila tla kola wala senandi kad mol belentu han kila nyin kuma bira fotaye amandi abu nya kote barat lay ntala barato ntala senya ali ajini ko ban sapra wala san ajini wala makay ndan dama def hadama dingolu te nyotu la ji kala ga nyawonya fo etuba ko ni etuba menna kana ke so dron si tuba nyawonya kana ke so أنتم الذين جاءوا بالإفك أصبة منكم لا تحسبوا شرا لكم الكلام ميركم ومال يكون جولتي بل هو خير لكم ألا خير لكم لكل من منهم مكتسب من الإثم مو يمن بارجين بود ولا بي والذي تولى كبره من يكون يعرفون يا عبد الله بن أبي بن سلول منه يتولى له عذاب عظيم ينكتب على باي عبد الله بن أبي بن سلول نافق بالهم وكلا الجماعة كون أبو كفو كثر الجماعة كون يبون يعرف نافق بيجي كفو كفا بيجي نعم بتيار
ومبتيات حديثوني حديث الإفكار موسياتا نكم ونما لبنت تفسير كذا لولا سمعتموه ألو كلايكو ولا منا علي نكم موي ناتمنو عليكو علي موت ولا منا علي ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا دنكن يا مو كول دنكن يا موسى خيرا ميلي في وقالوا هذا إفك مبين كل مفني أقول لك يوم بكل فني أبالي مين كم ناتمنو علي ولا فنو أفكاري خيرا الموفد لولا جاءوا عليه بعض الشهداء ناتمني من سيرنا سمنا على كورو فإذا مياتوا بالشهداء تقول من ناس سيروا فينا على كورو ولكن عند الله هم الكاذبون ولا فني أفضل أفضل لولا فضل الله عليكم من الله كتبان ديانتنو ورحمته أني على برفع في الدنيا والآخرة الدنيا والآخرة لمسكم دلنا بلتنا فيما أبطتم اللي يقول منكم فورتو في عذاب عظيم يوم كتبا يستلقونه فلما كان الكلام كمان بيني يا كمونين كاتشانسو بس تتكلم عن نوع لنيودا كاتا نيودا تارين وتقولون بأفواهكم ما كفروا كان ننكر الله ما لسكم بعلم لا تعبوا المنتو تحسبونه هينا اليوم لا كفار نموتات اللبط وهو عند الله عظيم هم كبال تاتلا كنبي موسى مسلم بيباما كاتوب جنولا ولولا سمعتموه ناتمنوا اليوم واتمنا قلتم أنتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا نتمنى كان يكون في النار سبحانك سنة بدالي هذا بهتان عظيم يمفن يا باتي نالي ولفنوها أفكالي خيرتي يعظكم الله أفلك بالي أمر أن تعودوا لمثله ناس مرينيونكو كم كتك أبدا براي كلام مرينكم كتك إن كنتم مؤمنين نغني أموال دمال ويبين الله لكم آياتي أفلك بآيولو كوين دلالي كيتل كوين دلالي والله عليم أسلم ذنباتي حكيم كتلابا إن الذين مؤمنون يحبون كلف أن تشيع الفاحشة ومن يوم نوى جنجم في الذين آمنوا مولا كرلمن دنكن يرى ألت الله لم عذاب أليم يوم كرجول بي يوم القيامة في الدنيا والآخرة الدنيا والآخرة بير والله يعلم وأتلالي لندن وكأتلالي لندن وأنتم لا تعلمون أتل ما في لندن لولا فضل الله عليكم لن نفس من دين علم ورحمته أن يرى برفا وأن الله قال رؤوف أسلام من سهين رحيم النعم الأباء تبارك جمال يبارك نيمو تردنا سمو هذا كي يكون من ينكم بر عبد الله بن أبي بن سلول نافع بالهم أتلا فلا يا من ينكم يكون نكم أتلت عبد الله بن أبي بن سلول ولا نبرا فاتا كلا كعب سلامة سيدنا عمر بن تنبيل تجي صلي على هذا المنافق يوصل للنافق الملبا يا المنافق باك مسلم بلا سلطان فابنت الكايو لا تصلي على احد منهم مات ابدا لا تقوم على قبره لا تسلموا كل من يكون كان لك قبر فهم كنت فهم كان لك قبر فهم كويس لا كنت دواك عبد الله بن بريانو كلا سلطان فابنت اقول له ديالو اسلطان كلا سلطان اقول له يا فهم كنو ديالو منافق ولا يا أيها الذين آمنوا أتلموا من دنك نياتا لا تتبعوا خطوات الشيطان ألقى الشيطان الإسلام يسمى النوم من يتبع خطوات الشيطان لما الشيطان الإسلام يسمى النوم فإنه الشيطان يأمر بالفحشاء كي يأمر له يكون يوني ودم مالك والمنكر عنكم قول لولا فضل الله عليكم نال نفس من ديانته علما ورحمته أني على برفع نيمو ما زكى منكم من أحد ممكن تسنيالكم ممكن تسنيالكم أبدا بري ولكن الله يزكي من يشاء قال لك موسينا من دياتاي والله سميع أسلم مور لابد عليم للنبا تفسيركم كلا بنكي عليه الصلاة والسلام إذا كان يوم القيامة نكمل وصيته الحمد لله استغفر الله لنا. إذا كان يوم القيامة كما لو تحدى الله الذين اشتموا عائشة 80 على رؤوس الخلائق فقال ثلاث مولو
بوتي حد ولا سري نانا ولا من ينا عائشة تومي سري لا سيلو ولا يسي بوتي 80 جلدة وسينا تنزيل لاكر ها لاكر وكريس ندو جهنم يسي بوتي ولا كلا ندو جهنم رمات لان جان كام نا عائشة يمنك أيادين باكلة عبادي من البيدي عشان عن بعد ما فهمنا داكون من يالغو أبو بكر بعد ما لموتي دول ندو حديث الإفكار داكون بعد ما دول بيجي من يالغو داسير نا عائشة ما ينكون كونو أبو بكر بعد ما لموتي أكون نفع باك النو وتمو يعني ينكون بكلا أكون ينكون كذا إلى كمو سيداما إلى كمو مي يتمرو من كادي ولا أبولومت لا آيو جنداكا والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى ما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسر وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسر للأسرى ما يغني عنه ما إذا تردى إن أنا لا بدون الآخرة ودون إلى آخر السورة سوى جنبه الأتقى يتيم على يتذكر ما لأحد من عنده والنعمة إلا ابتغى لعله ولتبى يرضى haka wakar le teli njan ako mon men yalo ka niro ke la femme kama falta la dron wal buka ko zibaji le wakar ko niro men ngabari yana mol bal men mbadi da abonda kari amen bal nun ko adimi amen no bali abukadi lan ko man kabri nyum ko man bar kabri nyum ayo jita soro ni jira do تزكى وما لأحد من عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه رب العالمين ولا سوف يرضى أمر لي عادل مكاك أسلام مكاك أسلام كم بلادي من هذا وقت يكو كموي باي بادياتو إكان نفافرم باقي فما بيقول أي نامور أكيتي نادال وكر يا سيدي مال يا أيها الذين آمنوا ببنت ولا والله تمام عليهم ولا يأتي أولو الفضل أكو في سمانتيا دونك كنا برجاكي ينجد أبو بكر الصديق قلت حين حلف أن يقطع نفقته على مصطح أكل النفع فما كنت لمصطح من مصطح أبادي مدولة موتي النفع ابن خالتي أنا نني ولم أبادي ولم بعد سدومبا لخوضه في عائشة الله كنت كما عائشة لك حدث الإفكار أفنى كما فجي كان فقيرا بدريا فارو لما دنو أي بدر كيلو ما بي مهاجرا أكيد مهاجر فرنتا باين باينتا ينفق عليه أبو بكر كان نفع ديال بركمين أطلقوا وأولو الفضل منكم أفتمن تيادون كيلو منكم والسعى أن يروادون كيلو أن يؤتوا أولي القربى إسي بعد ما تسدوا مرسو والمساكين أن المسكين والمهاجرين بين النار في سبيل الله دينو سلوكا وليعفوا سيامفا وليصفحوا إسي بنيا كبرو ديلا لا تحبون على كفال من لفظا أن يغفر الله لكم عليك فروك اليوم والله غفر المكفر لبات رحيم النعم لابا أسينا ما ديلا شو مين بدر كيلو ما بيله ها شو ما يمكن مستعجل مصطح ما بدر كيلو يا بدر كيلو مولا كلا ثلاثة لما بدر كيلو مو ما بتجي نوع كوكو كي أكافون ما بيت بدر على بولا أطلع سيدة ولد أرجع ديال الفابن بدر كيلو من ما بتجي عليه والسريال كول بتاعي أرجعنا له فابن ده قد شهد بدرا قد شهد بدرا هو فقيرا بدريا مهاجرا بين نادي ما بيت بدر كيلو فرنتو بين تكنا كلا نو صلى الله عليه وسلم بوكر بادي ولا نندي ولا كان فابك لكن يمكن كنا عدد تجدرو بدون النفع موت لكن أيوة ولا يأتي أولي الفضل منكم والسعة أقول يروى دونكيل كنا يقولوا موتا يروى دونكيلو أن يؤتوا أولي القربى مثل بعد ما سدوا مرسوا المساكين المسكين والمهاجرين بين نالو في سبيل الله سلوكا وليعفوا سيامفا كم ولا يمنوا الفو كل من كده ينفع ولا لفاوسي بولدن بولنيويا لا تحبون أن يغفر الله لكم أنا كفر ما لفظا عليك كفر كاي والله غفور رحيم ألم كفر لا باتي نعم لا با
يا فوكو أن عليا كرم الله وجهه دخل على علي أن عليا كرم الله وجهه دخل على النبي أدرك لكم سيدنا علي أبو بكر رضي الله تعالى عنه جالس بكر بشيري عن يمين رسول الله كلا أبو البركة والله فتنحى أبو بكر ثبت عن مكانه كمال بلاطور وجدت علي سنة على بلاطور أعطينا عن كلاتهم بينه وبين النبي أعطينا عن كلاتهم فتهلل وجه النبي كلا ندا ململتا ولا ندا سيور فرحا وسرورا سيو كما ان كنت كما وقال اكو لا يعرف الفضل لا للفضل الا اولو الفضل مو من يبلاص ولا فسمانتيا بوña mo bukalum fu samantia dunke bol ko lam samantia mo way gel bokar kila ta ñolam atelu la say bodam ku ke ñolam kanu ndolam ha bar kabri ab serin kila dal sedna ali nata wala sujata kila la tete anyota ay nasibe agon kila tete kila ñu ma foto ak la yarif al fadla li ahli al fadli illa ulu al fadli aw ila zu fadli tamande zamantia mo ka buña lo même buña moti ni a buña kalon ne kila buña sinda dalal ka ñu ani kan de yakam barka ba do ko nata abidan nata ñu fa ja kay fi sita ana tem kila ñu la ci wala ba وأن أنس ما رضي الله تعالى عنه الماضي لما بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس إذ ضحك حتى بدت نواجذه كلا بسير صلى الله عليه وسلم أمويتا بين أمويتا فأكبو فين تبانتا نيو فين تبانتا فقال عمر رضي الله تعالى عنه الماضي لما بابي أنت وأمي إيه نيكو مكان باري مفالا ما الذي أضحك من يموين دي بجلة قال كلا كايغو رجلان من أمتي كيف لما انتولتو جسيا بين يدي رب العالمين يصير دافعوا ماري نياتو ولا مؤتلاتي إنيويتا دافعوا الماري نياتو فقال أحدهما دوكو خذ لي مظلمتي دوكو خذ لي مظلمتي أكو أتلايكو نتوني دام بين بلا تنيبا أبون نيابلا أبون نيابلا قال الله تعالى أتلاكايكو رد على أخيك مظلمته أكو إندويكو أي يمي كاي يمن تونيا مرنا ولا فقال أكو يا رب ما لم يبقى من حسناتي شيء انت كوين بارني مام بمول فمن تجكري يا بي بول لا تونيا رو كمال يا بيت اللي ادي مولا فمن تمول كورك فقال اطلق ايكو فقال نيكيوكو يا رب ما فليحمل عني اوزاري ايمن توني وقالت لا ايكو ساي نفنتابو افا ايكو نجي بول اي وتا ودو ندما ابو ندما نجي بول ديال كده أنت تجي نقول تلا تجي نقول سرقة كذا ما فاتت عين رسول الله كلا يكون بنكي أنا جبر أكو موتا كسر بالبكاء فقال أكو إن ذلك يوم عظيم أقول ملومات يوم يحتاج الناس إلى أن يحمل عنه أو على أن يحمل عنه أوزارهم لو مول بلا فلا يجي نقول سكك أبونديكا ولمولون دورين بالتو أثلث فيقول الله تعالى المتكلم أثلث وديا ملايكو من كذا حقو داني سافايكو السافايكو ارفع بصرك إن تيك صدوم فانظر في الجنان الجنة الجيبة فقال يا ربك ماري أرى مدائن من فضة نساته هاينا ودي فرصاته ولا وقصور عن بنيامر من ذهب بنيامر سنة ولا مويتي مكللة باللؤلؤ يا بني هذا اللؤلؤ ولا لأي نبي هذا لنبي مجمع تاموتي أو لأي صديق ولا صديق جمع تاموينتي أو لأي شهيد ولا صديق فرج جمع تاموين بنيامرتي قال الله تعالى لقاكو لمن أعطى ثمنه لمن يا جودي من يبغى صم دينه ولستان قال يا رب مالي ومن يملك ذلك فشو بالجمال بقول شو تبغى فقال الله تعالى لا سافايكو أنت تملكه أبدا بقول فقال أسفت له بماذا منا يا رب مالي قال أسلا سافايكو بعفوك من أن أخيك نيام فتي يبالي مويكا نيام فتي تلتامو بنيامو قال يا رب مالي عفوتو نيام فتا قال تعالى سلا سافايكو خذ بيد أخيك
fadkhulul janna ibadan bulam ina di wajja yam fo be diatu Allah ka arjana mu kere kere dulal ale men kere kere ba sotla yalla yam fo ka ke dunya jan baran la kere yam fo kila ba do la kere yam fo ke jere mo ka mo to nye fo ka bam kunna kuya sita masilam fengo be turabul fengo be bantabul ya fengo be tiya di molla ay menul tonya fem man ko bul ata fanna tonya dula tara mo kilinna tonya dula ba ay mo kilimbul afo ale ko natto nyoro karien tonya afele saben natto nyoro hako bon natto bang yenna jodinna asa ko ke way ko afele ala jodi sa fendam bulu sa jomenna na fe be mo liada sa ba ko sa mo do afa ala junu bol tiga yodi na junu bol tiga yodi ata na junu bol ndege ba wol gela ida para nga seniyati imaji ko ni mu wolati ke woni natna yampa asla mentanda asla aka jodi mo wala ala ni meyi wallahi ala man kala arjana di wot ya rabbi yo ma dum me تش فوت ده إن هذا يرمون المحصنات من قام يزل مسول فرمسول كي تومي كي فاي تومي رولا الغافلات من بفلين جينوما بفلين كرياما المؤمنات دانك يا مسلمون لعنوا في الدنيا ألكوا أي دانك الدنيا والآخرة الآخرة به ولما عذاب عظيم ينك دبابه يوم دوما تشهد عليهم ألسنتهم إنهم بسدي عليهم إنهم استسديما يكون بيك إنهم سابيفو وأيدي ماني بلولو وارجو ماني سمول سمول في الديام بلو أسديا نم فنا يافو ما كانوا يعملون كمن بارون يوم هذا يقولون تو يفهم الله دينهم أطلع جو إلى بارو الجولة من دينوتي الحق ونرد ويعلمون سيننا يسوي سين لانكو أن الله قال هو الحق المبين مثل كونياتي من بلانك نوري مثل الخبيثات أكو منوري ولو موكرولو للخبيثين يبدارين موكرول له منوري ولو والخبيثات أكو والخبيثون أكو منوري ولو للخبيثات يبدارين مسنوري ولا من يعني يندل موجي والطيبات موسنولو للطيبين يبدارين موسنول كورتو والطيبون أو كسنولو للطيبات يبدارين موسنول أولئك مبرؤون والبكر زيادة سنيان مما يقولون كمان فولما لما مغفر الجنوب مغفر الجنوب كفر بودي ورسل كريم أنا هرجع بام يقول مؤرجع يا أيها الذين آمنوا أصل مول من دكان يا فكان واتو سيدا تمام أصل بوت كان دبون كنا غير بيوتكم من كان لبوتي حتى تستأنسوا فايدا كم بوروكي كان دبون كنا إمان جي كم بوفلو ورسلموا على هذه على بنتو الكندون يا نبي نبون كنا إمان جنة تادو سرقة دبون كنا ينتمين كلا فلو نيفر بندا يكمل دلا فلو يسمع تراس كم وصارون كو amari salo ko mo wala kana na bungo na be nyame asipare wala mo na soti ay woto ko nyima يقول السلام عليكم كي يقولوا لكم ذلكم خير لكم ولا خير ما ذلك لعلكم تذكرون الوقت فاسي حكي الماء في ميرا قالوا ركوي صدق الله العظيم وبلغ رسولنا بالمستوى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم اجدادنا وارحم نسائنا وارحم اشياخنا وارحم اخواتنا وارحم اخواننا وارحم جميع المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا رب.